معروف مفتوح على العلم، واحنا حرية. في علم كبير، في علم كبير هون بالشارع. العلم واحنا حرية اشتراكية. انا مستغرب اذا الصورة حطوها تبعت عبد الله شاكر موجودة عنده، ليش عم يجي لهون؟ لا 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 اخذناهم لهنيك. صور عشان بابا. الدنيا كذابه. هذا اكبر غلط. صورة كاذب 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 كاذب، صورة كاذب. هون على المخابرات بشار الاسد، كلب ابن كلب، على المخابرات بشار الاسد، كلب ابن كلب، على المخابرات بشار الاسد، كلب ابن كلب. الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب يريد اسقاط النظام. قناة الدنيا، قناة الإعلام السوري يحاول الكذب في حي باب الصباع الآن 23/5/2011. المصور محتار ماذا يفعل، لا نرى، سوف نرى ماذا يفعل المصور. يهرب المصور إلى المختار. كلمة الحق يزعلون منها. ليه ما بيصور؟ ماذا يريد الشعب؟ يريد أن يصور ما يريد الحكومة. الشعب لكن هن كذبوا علينا، هن عم يكذبوا، هن عم يكذبوا، هن عم يكذبوا بالجريدة، مكتوبة بالجريدة تبع السورية. ايه إذا هن كاتبين على الجريدة، إذا هن كذابين ما بدنا إياهم. يا حافظ يا شباب يا شباب يريد المصور في وقت في موقف حرج لا يحسد عليه. شو بتطلبوا منه؟ عم يكذبوا الكذبة. إذا هن عم يكذبوا بده يجي يكذبوا علينا. ما بدنا إياهم، نحن بعدنا على عندنا انترنت، بعدنا على عشان يبين مين كذاب. لا عندنا سلفي ولا عندنا لا سلفي ولا اسرائيل، بيكذبوا الكذبة بيجوا يطبقوها علينا. لك يا اخي صلوا على النبي شوي بس، صلوا على النبي. تحيا سوريا حرة تحيا سوريا حرة تحيا سوريا حرة. يسقط بشار الاسد. سوريا لنا معنا بيت الاسد. سوريا لنا. لا تفوت، لا تفوت، لا تفوت، طول بالك. انا جاي معي يا اهل الحرية، اهل الكلام. عم يكذبوا الكذبة جاي يطبقوها علينا، ما في اسرائيليين، اذا هن عم يكذبوا ولا في اسرائيليين. جاي بس يفوا على اسرائيل. الله لك بعرف، بس هي حطوا هاي حجي، بس معنى كلمة. لا لا ما حجي، بس معنى كلمة. سؤال صغير، على جريدة بلدنا مكتوب انه نحن حاطين. ليش كتبوا على الجرايد؟ ليش عم يكذبوا؟ هاي الاخبارية ما بدي. اذا هن عم يكذبوا هاي الاخبارية بس بدنا نمشي على الإخبارية. ليش عم يكذبوا النظام؟ ما بدنا حد يصور، ما لها. هاي شريط وهي شريط سلمان. صلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. احنا اول شيء اخر شيء صرنا سلفيين، سلفيين بيتعاملوا مع اسرائيل. وين العقل؟ لك يا خلك ما احكيها هون. احنا بعثنا على الانترنت، ما شفتوا على الانترنت؟ ما شفتوا؟ خلاص ما في داعي تجوا يا اخي، ما في داعي تجوا، خلاص انتهى. صورنا على الانترنت، موجود امام صباع المراجع، انتهى الموضوع، انتهى، خلاص انتهى. ليش تجوا؟ ضيوف بس ما بيجوا. جاي نمشي على اسرائيل، جاي نمشي. والله العظيم شوف اجوا هوسوا علينا هون. الحكي كله حكيناه، الحكي حكيناه، الحكي. صوروا العلم، والله العظيم هيك صور. لك يا اخي مين حسن النظام كان معاهم. انا جاي امشي. هذا الحكي اللي عم تحكيه. نفيناها على التلفزيون، نفيناها على الانترنت، والله العظيم موجودة على شغلي موجودة على الانترنت ولا ما موجودة؟ في صفحة على الانترنت اسمها بحبك يا حمص، كل الصفحات. المختار المريجي اللي ليك ليك وصورني، انا ما عندي مشكلة. اللي قالوا لنا معلومة. قلنا لهم حبيبي نحن التلفزيون لحتى نتابع خبر، جيبوا لنا صور. قلنا لهم جيبوا لنا صور. جريدة بلدنا ليش عاملة هيك؟ حاطة الجامع التحتاني، حاطة الجامع. أنا بكرة رايح أطبق فيلم اللي ولادكم جامع مرفوع ولادكم جامع كذب، بدنا نحط على الانترنت ونفضحهم. أصبح الإعلام السوري كذاب. لو إعلامنا فيه جنس ضمير ما كان كذب. انتهى الموضوع. نحن والله العظيم امبارح بررنا وصورنا. انا موظف وبعرف شو. يا عمي بس سؤال بس. ما شفت على الانترنت على موقع شام؟ امان امان جاوب. شوف السلفي واسرائيل سوا. الشباب. بس انا بعرف.